كيهضر من يلا. هاد السيد هذا، عندك شي واحد مات لك في العائله؟ كل شيء. الوالده. الوالدة ديالو تشوف. مات ليه امو. الوالدة ديالو مسكينه. هذا اللي مضرور. شباب، الله يرحم والديكم، حنا اليوم غادي نبقاو خاصينها باللايفات، غادي نبقاو خاصينها باللايفات. جهدنا غنديروه، وداك الشيء اللي جبنا غنكملوه، واخا نعرفوا ما عرفناش نديرو مع هاد الناس هادو. فالله يرحم والديكم، بارطاجيو بارطاجيو بارطاجيو. فهاد الناس هادو الا تلاقاو شي مساعدة من لهنا لساعتين راه كيرجع الفضل لكم نتوما بال partage تاعكم. هاد السيد اللي كتشوفوا قدامكم راه ميت ليه الام ديالو. ها هو هضر اخويا، قول شنو عندك. اش غنقول لهم اخويا؟ انا كنشوفوا كلشي بعينيهم، هيشوفونا يخليونا غندفنوا عباد الله ونجبدوا، يتعاونوا معنا نجبدوا هادو اللي ميتين تحت الارض وحاطين الريحة باقي مدفون تحت الارض. تحت الارض. الوالد ديالي باقي مدفون انا تحت الارض. فين هو؟ يلا باش غنجبدو؟ باش يلا شكون اللي غيجبدوا ليا؟ سولت فيكم شي واحد؟ وما سولت حتى واحد. فينا هما؟ انا اللي جيت، انا جيت من قرطاحنة انا. جيت نتايا. من الدار البيضاء انا جيت. يعني انت جيتي من الدار من الدار البيضاء؟ البيضاء وصلت هنايا وباقي ما وصلوش ما هاد كاين حتى الناس شي هنا. واحد. ما كاين حتى واحد. الوالد ديالي باقي مدفون انا تحت الارض، ولادي مشردين، انا مشرد، الناس مشردين. واش هادي معقول هذا؟ ما كاين حتى السلطه، ما كاين حتى واحد، راه ماشي معقول هادشي. قال عيط. ما كاين حتى واحد. 48 ساعة وباقي بانا تحت الارض. شكون اللي غيجبدوا ليا؟ الناس مجبدين، ما قال لك ما دفنوهمش. علاش؟ اشنو الحق؟ كيفاش هذا الحق هذا؟ كيفاش؟ قولوا لي السلطة وصلوها، الا بغاو يديونا يدفنونا يدفنونا، حنا مدفونين. يلا. شباب، فالله يرحم ليك. الله يرحم لكم الوالدين، اللي بغى يبارطاجي يبارطاجي. فين ما تبغى توصل توصل، راه انتم صافي. دابا راه كتسمعوا وصلت فينا الناس العظم. كيقولوا لكم الله يرحم بارطاجيو. لكم الوالدين، الله يرحم لكم الوالدين. راه انا باقي تحت الارض، باقي تحت الارض وعباد الله، وعباد الله باقي تحت الارض وعباد الله، وعباد الله. هادشي راه كنصوروه باش نوصلوا ال message ديال انا جاي من قرطاحنة والناس ديال هنا باقي ما جاوش. جيت من قرطاحنة من البارح وانا خارج، ما وصلت لدابا. يلا واش كاين؟ يلا وصلوا لهم هاد الصوت، وصلوا عليهم، الله يرحم. شي واحد ولو الناس اللي ولو هادشي ولا دارك الملك وتقول شي واحد وسول فينا. راه وتقول. هو تحت. تتبيك. وبات الارض. دابا راه جبنا الناس ما دفناهمش، قال لك تنجي، وشكون اللي غادي يجي؟ 3 ايام هادي وتقول شي واحد وسول فينا، ولو غاب خبزه خبزه، ما كاينش شي واحد في الدولة في المسؤولين. العنوان؟ دوار تنزاد، جماعة تيزي نتاسوا، وتقول شي مسؤول. عباد الله، واش شفناه ولو واحد واحد؟ واخا دارك الملكي منهم واحد يجي، غا واحد يطلع علينا. ما كاينش اللي يطلع علينا، ما كاينش اللي يسول فينا هنايا، وتقول يجي غا يسول. شباب، فالله يرحم لكم الوالدين، فالله يرحم لكم الوالدين، وإلا عندكم شي والد محيين فالله يطول في عمرهم، واللي ميت ليه شي والدين فالله يرحمهم. فالله يرحم لكم الوالدين الا ما بارطاجيو هذا ال live هذا، وكونوا نتوما اليد اللي غيتعاون هاد الناس هادو. فما تحقروش ال partage تاعكم، راه ال partage راه قوة ضاربه. فالله يرحم الوالدين اللي يقدر يبارطاجي، وراكم قادرين تبارطاجيو، راه ماشي ما قادرين، راه غير اللي ما بغاش ولا باغي يبارطاجي فيبارطاجي. فالله يرحم الوالدين. انتم هما الناس ميتين، ها هما الناس راه ميتين، ما مغسولين ما والو، وارمين. ثلاثة وتحت راه كاينين تسعود. هنايا. اي من البارح حنا كنتسناو باش ندفنوهم، حتى واحد ما كيرد علينا بشي حاجة. هاك اخويا هضر. المسؤولين ديال المغرب تعداو علينا الشريف، المسؤولين ديال المغرب تعداو علينا، ما خلاونا ندفنوا الجثات، ما عطاونا مساعدات، ما خلاونا نديروا حتى حاجه، وخليونا ندفنوا الجثات اصاحبي تخنزوا. اقسم بالله العظيم يتحشوا عليكم، والله يتحشوا عليكم، ودعيناكم الله عز وجل، دعيناكم الله عز وجل. المسؤولين درتوا فينا ما بغيتوا، درتوا فينا ما بغيتوا، دعيناكم الله يوم القيامة ان شاء الله، يوم القيامه. راه الشباب، فالله يرحم الوالدين بارطاجي. فاحنا راه ماشي كنترزقوا على هاد الناس هادو، ما باغي نربحوا فلوس ما والو. فراه جابنا اللي جابنا، شفنا فيديوهات على الفيسبوك، شفنا تصاور على الفيسبوك، وجينا كنقلبوا على هاد الناس هادو. داكشي اللي جبنا حنايا راه ما قدناش حتى لاربعة العائلات. احنا دابا وصلنا عند عائلات ما لقينا ما نعطوهم من غير الماء. واش هاد الناس هادو غادي يشربوا الماء؟ ما غياكلوا خبز. كاينين دراري صغار، كاينين عيالات، كاينين حيوانات، كاين بزاف. فالله يرحم الوالدين اللي يقدر، اللي عنده طوموبيل عنده باش يعاون هاد الناس هادو، عنده شي راس مال. انتم كتشوفوا راه كاين اللي عنده طوموبيل، كاين اللي عنده دار ثاويه 200 مليون خلاها، وفي الاخر خرج الشارع. فراه فاخرها موت. هو ال gendarme كيقلب اللي يجيبو. فالله يرحم الوالدين، فالله يرحم الوالدين، راه اخرها موت. راه تكون عندك اللي غتكون عندك، راه تكون عندك ما عرفت اشنو غيكون عندك، راه ما عرفت اشنو غيكون عندك. راه اخرها هنا، راه ما غادي معاك حتى شي حاجة، ما غادي معاك لا طوموبيل لا دار لا فيرمات لا حتى شي حاجة. فالله يرحم الوالدين، اللي باغي partager، واللي باغي يدير شي حاجة يديرها. حنا راه ما كنسترزقوش على عباد الله، حنا كنقلوا لكم المعاناة تاعهم. حنا جينا كنا ناويين ان نشوفوا هاد الناس تلقاو المساعدات، كنا ناويين شحال، فاش جينا كنتصدموا انهم حتى واحد ما تعاون معاهم، حتى واحد ما قدم لهم يد المساعدة. كاين الناس هنايا مشاهده تما، كاين مشاهده كنا كيشوفوا، كاينين الناس هنا كيشوفوكم، راه كاين الناس هنا ميت ليه والديه، كاين اللي ميت ليه مرتو، كاين اللي ميت، راه لقينا مرا هنا، لقينا مرا ميت ليها ولدها وراجلها وبنتها، بزاف. ما الا جيت تهضر راه بزاف. الله يرحم الوالدين، كونوا نتوما اللي تعاونوا هاد الناس هادو وبارطاجيو. فالله يرحم لكم الوالدين، فالله يرحم لكم بارطاجيو. اللي باغي يعاون هاد الناس وعنده طوموبيل يتفقوا وصحابو ولا جيرانو وديروا الماء ديروا الخبز اللي درتوه راه كافي. شوف كاين نتسناو ال gendarme يسيني لهاد الناس دفنوا وعندهم الموطور، قال لك واش عندكم شي موطور؟ لا ما عندنا l'essence، ما عندنا الماء ما نشربوا. حنا راه فاش كنا جايين لقينا مطرها محطوطين مليوحين، لقينا مطرها مليوحين، راه ضربنا واحد 4 كيلومتر، 4 كيلومتر ضربناها في الطريق على رجلينا. راه حنا هذا هو جهدنا، هذا هو الجهد ديالنا، تعاونوا هاد الناس، عاونوهم راه خوتكم. تخيل دابا انت تكون امك ميته، حداك، وجاي انت من الدار ب 500 كيلومتر ولا 400 وكتلقاها باقا ميته، تحمس سولتيها والريحه راه قسما بالله راه الناس اخرين، راه لقيناهم السروال ورام عليهم، السروال كيطردق. فالله يرحم لكم الوالدين، فالله يرحم لكم الوالدين. بارطاجيو هذا ال live، واللي باغي يجي عند هاد الناس واللي عنده شي طوموبيله ولا شي راس مال قليل تعاونوا مع هاد الناس. كنتمناو حتى من دوك الصحافة والمنابر الاعلامية فيجيو هنايا، فهذا هو المنتخب ديالنا، هادو هما المنتخب ديالنا، وهادو هما اللعابه اللي خصنا نعاونوا. الناس ياكلوا في الصدقة هذيك هضره زعما مساكين مع حزب ما كنسمعش. هضره خويا، هضره. عيطوا لكم ال gendarme. لا قال لك واش كاين شي موتور باش تجينا، حنا ما عندنا كاع. وحسن الناس هما ميتين كما كتشوفوا، الناس هما ميتين هنا وارمين، راه ميتين. سير بسم الله سير ميتين وارمين. منزل حسن 72. السيد هذا راه ميت عليه الام ديالو، هو ما قالش كاع يمشي. الحيط على رجليه. فالله يصبركم، والله يجعلها مغفرة للذنوب. حشومه عليكم اصاحبي، حشومه عليكم. عاونا الشباب، الله يرحم اللي يقدر يعاون هاد الناس يعاونهم، يهزوا معاهم. راه حنا الشباب راه كاين في الدوار، اسم الدوار راه ما عرفتوش، ولكن راه محسوب على اقليم الودان. انا راه ما قدرتش نصبر صراحة، حنا اول مرة كنشوف هذا الشيء، اول مرة كنشوف الناس وارمين قدامي، اول مرة كنشوف بحال هذا الشيء. ف دعوا مع هاد الناس هادو بالرحمة، واللي يقدر يعاد التعاون معاهم. الحمد لله راه كاين عندنا، ناس، وكاين عندنا عائلات، وكاين عندنا مسؤولين. راه كاين بزاف ما يتقال، كاين بزاف ما يتقال. انتم راه كتشوفوا كلشي على عينيكم، راه الناس هنا ميتين، راه هنا راه الناس ميتين هنايا. كاين الام، كاين ولدها، كاين بنتها. انتم كيف ما كتشوفوا الناس راه كيحفروا. تخيلوا معايا، راه دابا تخيلوا معايا عندكم مواتكم خواتاتكم كتحفروا، ما مغسولين ما مكفنين ما مصلين عليهم ما والو. الشهداء ما كيتحسوش، الشهداء كيتحسنوا. اسم الدوار دوار تنزان اقليم تارودان، دوار تنزان اقليم تارودان، تيزي جماعة. تيزي. جماعة تيزي نتاز. قيادة تفنيكلت. قيادة تفنيكلت. قيادة تفنيكلت. دائرة ولاد بريحة. اعطينا كاع العنوان الله يرحمهم هذوك، وعاودوا اعطينا العنوان الدوار تاع الجماعة تاع العمالة. دوار تنزاد. جماعة تارودانت. تيزي نتاز. جماعة تيزي نتاز. اقليم تارودانت. اقليم تارودانت. عاود الله يرحم والديك العنوان. نعم. عاود العنوان الدوار. دوار تنزاد. جماعة تيزي نتاز. اقليم تارودانت. تارودانت. انتما كتسمعوا الشباب فين كاين. انا راه ماشي ولد المنطقة، راه الدوار راه واخا نسمعوا راه دابا الزلزال. سمعتي شي حاجة ولا؟ دابا راه الزلزال، حنا واقفين دابا والزلزال الزلزال كيضرب. عزيز سمعتي هو تحيد. واحد الهزة ارضية ضربات دابا. سمعتي شي حاجة؟ سمعت واحد الهزة ارضية. دابا حنا واقفين دابا كاين هزه ارضية دابا على المباشر. هزه ارضية على المباشر. خويا بالارقام، شوف بالارقام 4500 واحد كيتفرج فيك. 4000 وصل صوت. خويا الله يرحم الوالدين، كنشكروا هاد الناس ديال الجمعية بعدا اللي جاو. انا جينا من اول تيمة، واحد المبادرة طيبة الله يرحم لهم الوالدين. ولكن انايا كنوجه هاد النداء ديالي لهاد الناس، هاد الناس اللي مسيرين هاد البلاد هادي، الله يرحم الوالدين. هاد الناس هادو راه مضرين بزاف. راه غتشوفوا الفيديوهات ديال عندك تليفون قيد واحد الرقم، قال لك راه شي واحد باغي يجي ولكن ما عرفتش المنطقة. الا عندك تليفون المنطقة باينة. لا دابا la couverture de réseau ما كايناش بعدا، كاين هي الاولى كتمشي وكتجي. وثاني حاجة انا تابعك، ثاني حاجة l'électricité راه مقطوعة، الماء راه ما كاينش، راه غير شوية ديال الناس كيتعاونوا هكا باش كيقضيو الغرض. بالنسبة للمواد الغذائية راه غير الجمعية دابا كاين الناس اللي بقاو بلا خبز، غير هاد الناس ديال الجمعية اللي جابوا لهم شوية ديال الخبز باش هاد الناس اللي باقيين اللي عاونوا هذا راه عياو داكشي راه باش ياكلوا. النداء اللي باغي نقولوا هو هاد الناس المسؤولين الله يرحم لكم الوالدين، الله يرحم لكم الوالدين، الله يجازيكم بخير. هاد الناس هادو دابا اللي باقيين، ما كندويش على هاد الناس اللي ماتوا، هاد الناس اللي باقيين تحت الانقاض. راه هاد الدوار تقريبا راه باقيين فيه 5، حنا الدوار الاخرين ما عرفناش، هنا باقيين 5. خصنا وسائل لوجيستيكيه باش غنجبدوهم، لان الناس الدراري ما قدروش. حنا راه لحد الان جبدنا واقيلا تقريبا غنقول لك جبدنا واحد 15 واحد هنا عندنا في الدوار. دوار هنا راه ماشي شي دوار كبير. هادو بغينا نجبدوهم وبغينا نشوفوا الحل لهاد الناس هادو اللي رابلهم الديور، لان دابا كنعرفوا بان هاد الناس اللي باقين، هاد الناس دابا اللي بقاو على في قيد الحياة نجاهم الله من هاد المصاب. هاد الناس دابا حنا كنعرفوا دابا جاي الشتا، الناس ما عندهاش فين تسكن، فهمتيني؟ تكون شي مبادرة من الناس المسؤولين الله يرحم لهم الوالدين. كاين فلوس، كاين الناس عندهم فلوس، كاين الناس عندهم فلوس. خويا راه حنا دابا كيقول لك كاينه مساعدات، راه هي الهيفين، ولكن خص مسائل لوجيستيه. الدولة خصها تتحرك، الدولة خصها تتحرك، كاينه مسائل لوجيستيكيه. علاش حنا كنمشيو عندنا سبيطارات ميدانيين درناهم في افريقيا الوسطى، درناها في تركيا، درناها. وعلاش هاد الناس هادو واش هادو ما عندهمش حق؟ واش هادو ماشي مغاربة؟ راه ما يمكنش اصاحبي، راه ما يمكنش هادشي. انا بعدا راه ما حنا هادشي اللي علينا. الله يرحم لكم الوالدين. كنشكركم نيابة على هاد الناس ديال هنا. كنتمناو شي وحدين يتحركوا، شي وحدين اللي ناعسين، وكنتمناو هاد ال live هذا يحرك شي حاجة، يحرك شي حاجة في المسؤولين اصحاب الفلوس. خويا عين المكان راه حاجة، والمشاهدات. واحد القضية نقول لك، شوف واحد القضية نقول، لا راه بطبيعة الحال راه انتم اللي عشتوا معنا هادشي. الناس ريحه الجوطات والله العظيم عاطيه هنا الريحة ان شاء الله في ساعة الخير. الله يرحم الوالدين اخويا، الله يرحم الوالدين، الله يرحم الوالدين. فرحنا ها الناس هنا فين ميتين، ها الناس هو فين ميتين. فرحنا غنقطعوا live وغنعاودوا live اخر، غنقطعوا live غنديروا live. الاهم عندنا هو ال message يوصل، الاهم من هذا الشيء كامل هو ال message يوصل. وان شاء الله باذن الله الا قدرنا وكان شي واحد غادي يتعاون معنا، فراه غادي نجيو قافله، غادي نجيبو غير الرز واللبن والماء ونعطوا الناس ما تاكل. فاش الا شفناها الرز والماء نجيبوها الرز والحليب واللبن يديروها يصيكوك ويلقاوها ما ياكلوا، فراه احسن لينا بزاف من الاشياء. فالله يرحم الوالدين اللي باغي يبارطاجي راه كاين هنا عائلات محتاجه، قسما بالله الا كاين عائلات فهنا محتاجه. وكنتمنى من هذا ال message هذا. فيوصل. فالسلام عليكم، وراه بقاو معنا، راه غادي نعاودوا لايفات. الا لقينا شي عائلة جديدة لقدام فراه غنعاودوا لايفات اخرى. الاهم هو الصوت تاع هاد الناس هادو يوصل وتقدموا لهم مساعدات. راه كاينين باقيين هنايا، باقيين الناس تحت تراب، راه باقيين الناس تحت تراب. فالله يرحم الوالدين، تعاونوا مع هاد الناس. واي واحد باغي يتعاون مع هاد الناس هذا يجيب طوموبيلتو ويدير فيها شوية المواد الغذائية ويتعاون، والله راه ما غاديش يضيعوا. فالله يرحم الوالدين، وسمحوا لي لا طولت عليكم.